بعد ما أقول هذا الخبر الحقيقة من أصعب الأشياء في هذه الفترة هو البحث عن الحقائق وسط ركام من الأحداث التي لا تنتهي، ويمكن ده اللي بنحاول من خلال هذه المتابعة الإخبارية إن احنا نقدمه لحضراتكم. امبارح طبعا في طفل توفاه الله اسمه محمد بدوي زايد، تحدثنا عنه في جولتنا الإخبارية، وهو يعني توفي بطلق ناري بالصدر بالناحية اليمنى ودخل مشرحة المصريين. الطفل ده كان في اشتباكات العمرانية بالأمس. اللي حصل انه قناة الجزيرة أذاعت مشهد لشخص بيقول انه هو والد الطفل، والطفل ده كان في مسيرة تابعة لجماعة الإخوان. الطفل بيبلغ من العمر 12 سنة، واللي حصل له أثناء وجوده في هذه المسيرة، اللي حصل إنه في ترزي وهو جار لأسرة هذا الطفل تقدم ببلاغ لنيابة العمرانية، رقم البلاغ 7406. ده الخبر الجديد اللي معانا دلوقتي. وهذا الشخص بيقول إنه والد الطفل غير موجود في مصر بالأساس، وهو يعمل في دولة خارج مصر. وفي البلاغ بيتهم هذا الترزي وهو جار لأسرة الطفل اللي توفي بالأمس، بيقول فيه إنه الجزيرة بتنشر خبر كاذب، وبالتالي هو بيوجه اتهام للجزيرة عن وفاة الطفل في مسيرة للإخوان. هنتابع تفاصيل هذا الخبر مع حضراتكم في الساعات القادمة، وإذا كان هناك أي جديد. وزي ما أشرت يعني بنحاول إن احنا نبحث عن الحقيقة وسط ركام من الأحداث التي لا تنتهي في هذه الفترة.